السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحمد الله الخالق الذي أباح النكاح للناس وحرم السباح لهم، وأصلي وأسلم على النبي الأمي الطاهر الصادق وعلى آله الأطهار وأصحابه الأبرار، وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع. حضرة رئيس المجلس الميمون وسادة الأجلاء، أنتم تعلمون أن الله تعالى أباح النكاح للناس كما ذكر في القرآن المجيد. فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، وحرم السفاح والزنا كما ورد في الكتاب العزيز: ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة ومقتا وساء سبيلا. هذه حقيقة واضحة أن الله تعالى حكيم جواد وأعمال حكيم تتزمن الحكمة والفوائد، وهو يأمر وينهى بحكمة بالغة، وهو أمر النكاح لأن النكاح مشتمل على فوائد تجمع، ونهى عن الزنا لأن الزنا جالب كثير من البلايا والشرور. لذلك رغب الله الناس وحرمهم على النكاح، وحرم النبي المختار صلى الله عليه وسلم ايضا على النكاح. جاء في الحديث النبوي الشريف ان النكاح من سنن النبي سيد الموجودات صلى الله عليه وسلم. ان النبي صلى الله عليه وسلم نكح وامر الصحابه والمسلمين بالنكاح فقال: النكاح من سنتي. وقال في موضع آخر: ومن رغب عن سنتي فليس مني. فإن أعرض رجل عن النكاح ولا يمتثل بأمر النبي المحبب لدى الرحمن وخلق الرحمن فهو يعرض عن الله ورده، وعن طريق النبي صلى الله عليه وسلم وحبه فهو يعرض عن طريق الرحمن ويذهب إلى طريق الشيطان. ألا تعلمون أن النبي المحترم صلى الله عليه وسلم يخرج من فئته خاصة ويحذره من الزنا والفحشاء، لأن مرتكب الزنا والفحشاء يميل إلى عدو الإنسانية الذي أخرج جد الإنسان. أبانا وجدنا آدم عليه الصلاة والسلام من الجنة ونعيمها، فعلى الإنسان أن يميل إلى الرحمن ولا يلجأ إلى الشيطان، لأن الشيطان سيقول يوم القيامة للإنسان: إني كفرت بما أشركتموني من قبل وإن الظالمين لهم عذاب أليم. هذه هي الوجوه التي عينت بها الشريعة الإسلامية حدا خاصا للزاني والزانية. الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله. إذا زنى رجل أو امرأة غير محسن ومحسنة فالشريعة تعين 100 جلدة للزاني والزانية، حتى شرعيا لا رأفة فيه ولا رحمة. وإن زنى أحد محسن فحده يصل إلى حد نهائي، وهو أن النبي صلى الله عليه وسلم أمر بأن مثل هؤلاء الرجال والنساء يرجعون ويهلكون لأنهم كسبوا ذنبا لا ذنب أكبر منه ومعصية لا معصية أكبر منها. ولكن عباد الله رحيم بالناس ورحمن بالعالمين، لذلك لا يجب الحد إلا أن يعترف العبد بهذا الذنب الكبير أو يشهد 4 رجال بأن هذا الرجل قد ارتكب الزنا بشروط خاصة مستحكمة. فيا أيها المسلمون اجتنبوا عن هذا الفعل ذلك الحد الكبير، ولا تركنوا إلى الذين ظلموا أنفسهم وروحهم، ولا تركنوا إلى الذنوب والمعاصي، اركنوا إلى الطاعة والعمل السديد، اركنوا إلى الصلاة والزكاة، اركنوا إلى الرحمن الرحيم الذي يليق بكل واحد منيب، وهو الذي يجيب الملزم إذا دعاه، وهو الذي يخرج الناس من المصائب والرسائل.
وهو الذي يحيي ويميت. ألا تعلمون أن النبي صلى الله عليه وسلم أعلن بصوت عالي: ما نقل قوم العهد إلا كان القتل فيهم، ولا جمع بالفاحشة إلا فشى بهم الطاعون، ولا منع قوم الزكاة إلا حبس عنهم القدر. أيها الناس، تذكروا ما أصاب العالم اليوم من مرض هالك، اذكروا ما أصاب الناس من مرض الليل الذي أزعج الناس. هذا هو المرض الذي أعيا الدكاترة والأطباء. هذا من نتائج ارتكاب الفواحش والمنكرات، من اغتراف الزنا واللواط الذي كان سبب هلاك أقوام سلف، وأهلك الله تعالى المعتدلات، وجعل أعلى الأرض سافلها وسافل الأرض أعلاها، وأهلك الناس جميعا الذين خرجوا عن طاعة الرحمن وركنوا إلى طاعة النفس والشيطان. الناس يميلون إلى علاج مرض الأيض جماعة ووحدانا، ولا يميلون إلى حقيقة الأمر. يلائم لهم أن يميلوا إلى العلم بالحقيقة الأصلية، وهي ارتكاب الفواحش والزنا واللواط. الناس يرتكبون الزنا على رؤوس الأشهاد، هم يرتكبون الفواحش بالهدايا والمنتزهات، هم يقترفون هذا الذنب في المطاعم والفنادق. أيها الناس الأذكياء، قوموا لله وارفعوا هذه الذنوب. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.